عرفتوا هاد البطيبيطات غير في الاله ديال البانيني وبواحد الحشوه اللي كتجي بنينه خطيرة في المذاق، ضروري تجربوهم، كيوجدوا في دقائق، كيجيو بنان بزاف. في واحد الاناء غادي ناخذ الدقيق والسميده وغادي نزيد عليه الحليب بودره، خميره الخبز، شوية ديال الملحة وشوية ديال السكر سنيده. غادي نعجن كلشي بالماء دافي ونخلي العجينة ترتاح. هاد الاثناء غادي ناخذ مقيله، غادي ندير فيها الزيت وبصله مشلضه والفلفله اللي حتى هي مشلضه، وغادي نزيد عليها خيزو حتى هو محكوك. غادي نشحر كلشي مزيان مع العطريه وغادي نزيد لها الزيتون والطون والفرomاج. غادي نخلي لكم كلشي المقادير مكتوبين اسفل الفيديو. كتكون عندي الحشوه بهذا الشكل. هنا العجينة من بعد ما ارتاحت لي غادي نقسمها كويرات بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا، ومباشرة غادي ندوز ندير شوية ديال السميده وغادي نسرح الكويره الاولى كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل. غادي نوضع الحشوه في الوسط ونزيد عليها شوية ديال الفرomاج. غادي نجمع الكويره من الجنيبات بهذه الطريقة حتى كنساليهم كاملين وكندوز نطيبهم مباشرة. الاله.